اهلا وسهلا البنات، كي درتو؟ بخير هانيه. هاد النهار البنات سمحوا ما شاركت معكم حتى شي حاجة، كان عندي اليوم شوية عامرة البنات. ها انتم البنات اليوم خرجت تقديت شي حاجة كان بغيتها وصافي. خديت هاد البسكوي هذا وهذا الشكلاط وهاد الريعه هادي كنشد ديالي. كيتبع البنات المسلسلات، كيحمق على المسلسلات الصعيده بحال المصريين كيعجبوني. وخديت هاد البسكويات هادو كوكيز واعر خطير البنات، هذا cookies ال vrai حيت كاين داك كوكيز ديال درهم ولا مغشوش فيه، هذا راه واعر. هذا كيف ما هذا كيبان لداخل، ماشي هذاك كيبان بحال هكا من الداخل ما كيكونش فيه هاد الشوكولاتة هذا. وخديت البنات هنايا بدلت لولدي les couches وليت كندير ليه دابا هذا، حيدت ليه هذاك دلع وليت كندير ليه هذا غير حيتاش فيه 24 حبه باش ما نبقاش ناخذ كل نهار ال sachet، حيت دابا حيدت ليه الحمد لله les couches تبارك الله. دابا كناخذ له بال sachet، قلت بلا ما نبقى ناخذ له كل نهار نمشي للحانوت ناخذ ال sachet. خديت هذا 24 حبه زوين واعر و 24 حبه داير ب 40 درهم، خديته ب 40 درهم البنات. وخديت هذا بوكتي وهذا صافي، هادشي اللي خديته البنات. وبالنسبة للحوايج غنشارك معكم حتى الحوايج شنو جاني ان شاء الله. ال commande كنت كومونديتهم ونسيت كاع شنو كومونديت البنات، بقيت عرفتي راه تعطلات ليا la commande باش كومونديتهم وتعطلات ليا، يلاه وصلتني اليوم ونسيت كاع شنو فيها. المهم حتى نحلها معكم وتشوفوا. هنايا البنات جبت الليمون، هاد الليمون الكبير ومندارين خنشه تنزيد منه حتى هو زوين حلو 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 بزاف، فهمتوني حلو تبارك الله. ايوا صافي وسميتو. وبغيت نقول واحد الحاجة اللي ضرورية الصراحة، قلت والله حتى نقولها، بغيت نقول واحد نجاوبها نيش من هذا الفيديو هذا. علاش اختي الخدمة في اليوتيوب واش عيب؟ كتجيكم البنات الخدمة في اليوتيوب عيب، تخدمي في اليوتيوب عيب؟ بالعكس ما كتجينيش عيب، حيت كنشارك مع الخوت ديالي، كنشارك مع الحباب والميمات والحباب ديالي اللي كيبغيوني، هما معاهم كنشارك انا هذا الشيء. اما شي وحده الا ما بغاتش تفرج من حقك حبيبتي تخرجي وتفضلي مشكورة، يعني ما غاديش نبزز عليك انك تفرجي في la فيديوهات ديالي. انا بالعكس انا كنقول اللي بغات تدخل مرحبا بها، واللي ما بغاتش حتى هي مرحبا بها. انك باش تجي تعايريني اختي انا ما كنعرفكش وانتي ما كتعرفينيش، وتجي تعايريني وتقولي لي سعايه في اليوتيوب، انا ما كنسعاش في اليوتيوب، ما دقيتش باب دارك باش نسعاك. هذه وحده. ثاني وحده الحبيبة ديالي، انايا ما كنديرش هادشي عن فراغ هكا، يعني الحمد لله هذه كتسمى خدمة في اليوتيوب. يعني اليوتيوب الا كتعرفي شكون هو اليوتيوب، اليوتيوب عطيها لنا خدمة، بحال راكي كتفيقي في الصباح كتفيقي كتخدمي، كتنوضي لخدمتك، كتخلصي في الخلصة ديالك في كل شهر. حنايا اليوتيوب ما كيخلصكش في كل شهر، خدمتي راه غادي تخلصي، ما خدمتيش ما غاديش تخلصي. انا كنخدم، كنوض، كنمونطي، كنضرب تماره على المونتاج، كنضرب تماره بالاشهار، كنضرب تماره بشحال من حاجة. يلاه يوصلك نتيا وتشوفي الفيديو وتجي تعايريني تقولي لي سعايه باليوتيوب، حشومه، عيب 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 والله الا عيب. هاد القضية هادي راه شفتها بزاف تكررات مع الناس، وكنت انا الحمد لله كيجيوني كومونتيرات زوينين، ما عمر شي وحده ما عايراتني، ما عمر شي واحد ما عايرني الحمد لله. هاد القضية ديال السعايه في اليوتيوب تقالت ليا في واحد القناة كبيرة، قناة مشهورة بلا ما نسميها، بلا ما نجبد مولات القناة، تقالت ليا انا كومونطيت، درت comment للسيدة وهي تكتب لي، جاوبتني عندي في التحت قالت لي سيروا كثرتوا راكم تسعاو اليوتيوب. حنا ما كنسعاوش الحبيبة ديالي اليوتيوب، حنا كنخدموا باش كنوصلوا واحد المحتوى اللي يليق بك ويليق بالناس ويليق بالامهات، يدخل لدارك ويدخل عند خوتك ويشوفوا دراري صغار وكبار. يعني الحمد لله ما كنبين لك شي حاجة اللي خايبة، كندير لك الروتين ديالي اليومي كيفاش داير، كيفاش تنقي دارك، كيفاش تشوفي الدار ديالك نقية، كيفاش تقادي حوايجك، كيفاش ديري كيفاش كنشارك معاك الا غير غسلت غير الماعن كنشاركهم معاك. هنايا البنات ما غسلتش هاد الماعن هادو، درنا ال goûter وخرجنا دغيا. من بعد درت ال goûter وخرجت دغيا ما غسلتهمش صافي. يعني حشومه تقولي بحال هكا، يعني هاد القضية ديال انك كتسعاي في اليوتيوب، ما كنسعاوش حنا يوتيوب، حنايا كنخدمو سميتها خدمة. هادي خدمة ماشي سعايه، هادي راه خدمة ماشي سعايه. يعني حشومه تقولي بحال هاد الهضرة هادي. نتمنى ان شاء الله يا ربي تفهموا بان كاينه خدمة في اليوتيوب كيف ما كاينه خدمة انك تنوضي في الصباح وتضربي تماره في نهارك، راه حتى حنا كنوضوا في النهار وكنضربوا تماره باش نبينوا محتوى زوين ونقي يليق بالناس. هادشي اللي كاين. هذا البنات خذوا هاد البنات لولادكم، راه واعر خطير زوين بزاف، هو مالح بسكوي واعر. انا بعدا ما كيخطانيش هاد البسكوي، غير كتخوى القرعة كنمشي نعاود ناخذو، كناكلو انا ولدي زوين صافي. يعني بغيت نفسر نفهم هاد السيدة هادي اللي كتعاير، ونتمنى ان شاء الله. انا بالعكس انا ملي كنشوف شي وحده كتخدم على القناة ديالها كنفرح، وبالليله كنفرح، واي واحد عنده شي حاجة الله يسهل عليه فيها. يعني بنادم بلا ما نبقاو بنادم critiquer، داك بنادم عنده واحد الحاجة الله يسهل فيها، ما كتعرفي ربي منين كيعطيها لك، ما كتعرفي ربي منين كتجيك، ما كاين لاش تبقاي بنادم حاقده عليه لا عندها اليوتيوب كثرتو السعايه. انا ما دقيتش على دارك باش نسعى، انا راني كنشري هادشي بفلوسي الحمد لله بمالي الخاص، حيت القناة لدابا مازال ما كتعطينيش وما كتخلصنيش. هادي بعدا غنديرها لك في بالك، انا القناة لدابا ما كنتخلصش منها، اقسم بالله ما كنتخلص منها، كنخدم وكنجيب هادشي بمالي الخاص بفلوسي الخاصين بيا انا. يعني ماشي اليوتيوب هو اللي كنتخلص منه باش نشري هادشي ونشاركو معكم. هادي وحده، انا كنشارك معكم حيت ولفت انني نخدم في القناة ديالي ونشارك مع الناس والحباب داكشي اللي كندير في نهاري. يعني والله العظيم ما كنتخلص، واي واحد راه عنده قناة كبيرة الا شاف القناة ديالي هو يقول لكم واش راني كنتخلص ولا لا. يعني راه كيبان بنادم الا كيتخلص انني كنتخلص، راه كنجيبش انايا هاد السقاطه، نجيب شي حاجة عاود كبيرة عاود. فهمتوا كيفاش البنات؟ راني اللي كنقولوا والحمد لله ما كاينلاش نبقاو نديرو شي حاجة يعني ما كايناش، ولا نقولوا شي حاجة ما كايناش. هاد القضية ضراتني وقلت ولا تنشاركها، انا ما كنهضرش بحال هاد الشيء هذا. وشحال من commentaire كنقراه وكندير عين ميكا، ولكن هاد ال commentaire شوية جاني بحال متاكدة من راسها اننا حنا فعلا كنسعاو اليوتيوب. حنا ما كنسعاوش اليوتيوب، حنا كنخدموا على راسنا، كنضربوا تماره، كنوضوا بكري، كنشارك معكم الفطور، كنشارك معكم الغداء، كيفاش تنقي الكوزينة ديالك، كيفاش تنقي كيفاش طيبي، كنشارك معك شي اكله ما كايناش ما عمرك عرفتيها كيفاش دايرة، كنشاركها معاك، كنبحث كنقلب، ماشي غير كنجيو نحط، ماشي اللي كنحطو. ايوا صافي، سمحوا لي البنات الا طولت عليكم، نتهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد. هذا هو الفيديو هذا قلت نشاركو معكم، حيت بالنهار ما جرت معكم حتى شي حاجة، وقلت غنحط لكم هذا الفيديو هذا اللي غنجاوب عليه السيدة. وشكرا للناس والحباب اللي كيدعموني، وشكرا للناس اللي كيكتبوا لي كومونتيرات زوينين واخا قلالين، والناس اللي كيديروا لي اللايكات، ربي يخليكم ولا يخطيكم عليا يا ربي. وتهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم.